السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم جميعا. دلوقتي أنا هنعمل مع بعض طريقة الجمبري. تمام، ودي المكونات اهي كلها قدامي، هقولها لكم واحدة واحدة وهنشوف مع بعض الطريقة. وطبعا الفيديو دوت معمول مخصوص إهداء لماما سناء، ربنا يرحمها ويغفر لها يا رب. وده اجتهاد شخصي وتنبيهات يعني طبعا من ماما سناء، ربنا يرحمها، علمتنا كتير. وكل دوت يعني يعتبر جزء صغير جدا جدا من اللي هي علمته لنا. هنشوف مع بعض. هنا هو معانا البصل، طبعا انا ما كانش عندي غير الفلفل الحار اللي قدامكم ده. هو في فلفل الوان طبعا ممكن يتحط، يبقى جميل جدا وبيدي طعم جميل جدا جدا. احنا هنعمل مع بعض طريقه الجمبري بالشوربه، يعني هنشرب شوربه جمبري وهناكل معاها جمبري. هنا هو طبعا الجزر المبشور، طماطم، توم، طبعا دي البهارات اهي كلها قدامي، فلفل اسود، وهنا كمون، وهنا نص معلقه ملح، وهنا باربيكيا. اوكي، طبعا هنا الجمبري انا غسله كويس جدا جدا ومنضفه، انا اللي منضفه. معلش ان شاء الله فيديو تاني هنبقى نقول مع بعض ازاي الجمبري بيتنضف. هنا اهو بيتنضف جاهز اهو، اهو كله متنضف اهو، تمام، وغسله كويس جدا جدا. وهنقول دلوقتي مع بعض ازاي هنقدر نعمل احلى طبق جمبري واحلى شوربه معاها. استنوني. السلام عليكم، ورجعنا مع بعض. معلش انا في تقطع في الفيديو حصل. اول حاجه انا هقول لكم، انا نزلت بالبصل، تمام، قلبته تقليبه خفيفه. بعد ما نزلت بالبصل على طول نزلت بالفلفل، برضو قلبته مع البصل تقليبه كده خفيفه. وبعدين نزلت بمعلقه الثوم بتاعتي، اوكي، ونزلت بعديها على طول بالطماطم. طبعا قبل ما انزل بالطماطم يعني لازم تشم ريحه الثوم وهو موجود، لازم تشم ريحه الثوم وهو موجود. بعد ما تشم ريحه الثوم وهو موجود تنزل على طول بالطماطم. ونزلت قلبت تقليبه كده خفيفه، ونزلت بعديها بالجزر، وبرده قلبت تقليبه خفيفه. وكنت لسه هنزل اهوت يا دوب بالبهارات مع بعض اهو. معلش عفوا انا ما اعرفش بصراحه ازاي الفيديو حصل في كده، بس خير ان شاء الله. طبعا اهي البهارات كامله انزل بيها مره واحده، واقلب كله مع بعضيه. انا عايز اقول لكم ان الصوص اللي هيطلع من الجمبري بيكون حاجه فوق الوصف. دلوقتي انا معايا الجمبري اهو، هنزل بيه طبعا بعد ما صفيته من الميه مباشره اهو. خلي بالكم لازم الجمبري يكون متماسك، يعني يكون متماسك، لازم الراس تكون موجوده كده، يكون متماسك اهو، متماسك كامل. واجيب الجمبري الرمادي اللي زي ده، ما اجيبش الاحمر. جمبري من الاكلات اللي بتطيب بسرعه، ما بتاخدش وقت على النار. هقلب بالراحه جدا جدا اهو،
هقلب بالراحه جدا. شفت على طول اخد لون ازاي مباشره اهو، اخد لون على طول اهو اهو. لازم اقلبه بالراحه، لازم بالراحه عشان ما يطولش ما يتبهدلش ما يبصش. طبعا هكون مجهز كوبايتين ميه مغليه، هنزل بالميه المغليه اهو على طول. مع تقليبه خفيفه جدا. شوفوا الجمبري اخد لون ازاي على طول مباشره. عشر دقايق بالظبط على النار، 10 دقايق بالظبط، وهيكون الجمبري بتاعنا استوى مع احلى واجمل طبق شوربه مع الصوص الجميل. طبعا اغطيه، استنونا طبعا مع الشكل النهائي عشان مش هسيب الفيديو كده مفتوح 10 دقايق على الفاضي. استنونا، واول لما يخلص هنشوف على طول ازاي الجمبري اتعمل وازاي طلع منه طبق شوربه جميل ودسم ومفيد. ورجعنا تاني مع بعض اهو، هنشوف الجمبري اهو خلاص. طبعا هو كده استوى اهو، اخد لونه الطبيعي بعد السوا. هنشوف دلوقتي في التقديمه مع بعض وطبق الشوربه وطبق السلطه. وكنت مفاجئكم بصراحه وعملت رز صياديه، هنشوفه دلوقتي اخباره ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تمام. اخر حاجه مع بعض هنشوفها التقديمه، وانتظرونا. السلام عليكم، ورجعنا مع بعض لاخر حاجه طبعا التقديمه. هنا هي الشوربه ما شاء الله دسمه جدا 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 ومتماسكه يعني اهو ما شاء الله دسمه جدا. دي شوربه الجمبري زي ما قلنا، وادي الجمبري اهو مع طبق السلطه الجميل، مع طبق مخلل انا اللي عامله على ايدي بالكامل، طبعا مع رز الصياديه. انا حاطط شيبسي كده يعني معلش بحب اكل شيبسي مع الاكل اهو، وبألف هنا وشفا.